وليد فين ماشي؟ ماشي نعملوا الطويجين ان شاء الله. السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم كاملين. اليوم جبرتونا نمشيو نعملوا شي طويجين انا والوالد ديالي، جالسين علينا ما بينا هنا، شرينا البريكه ديالنا باش نمشيو نعملوا طويجين في الغابه. والصراحه بيني وبينكم اليوم الشتاء واخيرا وصلنا للبلاصه اللي غنمشيو لها غنعملوا فيها الطاجين. دابا جبرتونا باركيو الطوموبيل هنا حيت الطريق مسدوده، كيفتحوها غير الحد باش تدخل لهاد البلاصه هذه، كتكون عامره نهار الحد. وهنا جبرتوني هزيت المسائل ديالي، الطويجين، المواس، كيف ما كتشوفوا كلشي باش نمشي للغابه. هنا هزيتهم وانا ماشي للغابه، وانا اخيرا غنوصل ليله. وهذه هي البلاصه اللي غيدوز فيها النهار ديالي. واعر بيني وبينكم، بلاصه واعره بزاف. واذا وصلتي لهنايا تسنى الفيديو اللي جاي، غيكون الفيديو واعر شي حاجه د الهبال. تخيلوا في هذه الطبيعه كيفاش غيكون الفيديو ان شاء الله. تسناو الفيديو.